انا من تزوجت، انا اصلا تزوجت صغيره، عمري 16 سنه. Okay. زين. على حب؟ انا صار لي تقريبا 10 سنين عن حب. انا صار لي 10 سنين، بس انا الفترة اللي عرفته بيها مو تخليني اكتشف هذا الانسان شنو، يعني انا ايش ما يكون، انا كنت مراهقة من تزوجت، ما اعرف صح من الغلط، بس صدفت انه خياري صح، تمام. يعني بالحياة من تعيشين حياة طويلة ويا شخص حتتعودين على سلبياته وايجابياته، ماكو شخص يتغير، بس انت تتاقلمين. يابا، ترى اكو درر بس انتم دا تفوتوها، تقول لك ماكو شخص يتغير، انت تتاقلمين. أنا مرات إنه أنا إنسانة جدا اجتماعية وأضحك وأسولف وما أدري شنو ويا الكل، بس من عاشرت هذا الإنسان، هذا الإنسان مو اجتماعي بالمستوى اللي أنا بيه، بس من عاشرته سبحان الله أنا طبعت بطبعه، هو طبع بطباعي، يعني تشوفينا هسه احنا حتى بالشكل إذا تشوفينا تقولين تشابهون، رغم احنا ما نتشابه. بس هاي العشرة اللي تخليك انت سعيدة بحياتك، تخلي أكبر المشاكل تافهة. أكبر المشاكل. هذا الحب لو العشرة؟ مو هن اثنينهن شيء مكمل الشيء. الحب أكثر. برأيي الحب، لأن أنا كإنسانة هسه إنه أشوف إنه لو مو أحبه ما عاش. هاي العشرة. أنا ما راح أقدر أعاشرك 10 سنوات أو عمري بالكامل واني ما حابتك، ما أني لأنه أحبك أنا عاشرتك. وتحملت مثلا أبسط عيوبك، إيجابياتك وسلبياتك ومرضك وأزماتك المادية وغيرها وغيرها. هواية إحنا دا يزوجون من الفئة العمرية اللي هسه 2003، 2004، 2005، والمحاكم تشهد تطلق على مود تليفون ما جابلها. وين الحب؟ وين العشرة؟ راحت لهلها ما تسوقوا. ليش هسه انت تحت تيك توك. نقيسها تقريبا 80% من البنات ماكو وحده تعاركت عركة اذا ما راحت نقلتها لاهلها، وهذا اكبر غلط هم بالعلاقة، لا اهله ولا اهلها. عندك غرفة اللي تقول انا قاعدة عندك غرفة بيها باب، اسد بابي، احل مشكلتي، يلا اطلع من عندها. بس جيب اللي يفتهم هاي. جيب اللي ياخذ هذا المقطع ويشيره ويطلع ترند ويصممه ويصير لوز على مستوى العراق، ويظلون كل البنيات يتعلمون.